ألتقط ملامح باهتة من حوار متقطع ومنحدرا يمضي نحو بحيرة تلوح بي وتختفي. إنني لا أتذكر بل أمشي في هذا التراب الذي تتلعثم فيه الخطى، أمشي لأملأ نفسي بفقدان ما ينفصل عني. أسمع جملا طائشة تنأى، ليس لأني نسيتها ولكن لأنها لي إلى الأبد. أضع وجوها في كلماتي وأسماء في وجوهي، وأحمل صمتي جبلا بلا اسم ولا كلمات. أمشي في هذا التراب الناعم وأحاول أن أعثر على ممر لم يعد واضحا بعد أن أكلته الأعشاب. بعيدا ستذهب بي لحظات تقطف خطوي من شجر يعبر أحلامي كنيازك خائفة. في ملامحي أن أرى كل امتلاءك مورقا في جسد ثالث يوجد في الظل الذي ينام بيننا، حتى عندما لا يكون هناك سبب لأي ظل. أشتهي أن تتناثر أجزائي بلا ترتيب محكم على أجزائك التائهة، دون أن ننجح في تركيب شيء يشبه شيئا ولا في ابتكار تناسب ما في هذا السديم. أشتهي خفقة طائشة من دمك. ثم ماذا لو نزلت من عش البهارات الذي يشحذ جوعنا وجلست؟ ماذا لو نزلت من عش البهارات الذي يشحذ جوعنا وجلست في النظرة الأولى التي حملتني إليك بلا نوايا، كأن أحدا لن يشتهي أحدا إلى الأبد. يستمر السفر في ليل قصيرة، وقد كان وعدا فضل السبيل، وكان سبيلا فتهت. فلما شربت الرحيل زلالا ضمت، ولما رجعت إلى النبع ضيعت وجهي بمرآته ونأيت. وشكرا على استماعكم وحبكم.